يعني مشاهدينا لا تستغربون وجود هذا القط معنا، لأن بنواصل الحديث عن هذا الموضوع اللي في الكثير استغربه ويستغرب طرحه وتناوله في برنامج صحي رغم التصاقه بهذا المجال. يسعدنا أن نستقبل معنا الدكتور فادي داوود، بنتكلم أكثر عن الحيوانات الأليفة اللي نربيها في المنزل. كيف الصحة دكتور فادي؟ حياك الله. يعني ما شاء الله عليه هادي. ان شاء الله يتم كذي بس. لا ما شاء الله عليه، توماس مربى بالناس هذا. يلا الحمد لله. نتكلم عن الحيوانات الأليفة وأهم شروط، يعني احنا لما نقرر ان احنا نجلب حيوان الى المنزل، كيف ممكن احنا نحمي نفسنا ونحمي ايضا الحيوان الأليف؟ اول شيء يعني انا دائما عندي السؤال اللي بطرح نفسه اللي هو ليش الشخص هذا جاب البيت؟ لازم يكون هذا اول شيء، مش ان نجيب بيت. يعني اهم شيء انه هو مش يعني أنا شكله حلو نبغى نجيبه شوي فتره زمنيه مؤقته. بالضبط، لانه هذه مسؤوليه، هذه روح بالنهايه. صحيح. واحنا مسؤولين منها. فاذا الواحد بيجيب شيء عنده على البيت لازم يكون دائما مسؤول منه مسؤوليه كامله، لانه هذا مش شيء انه، لانه للاسف احنا كثير بنشوف ناس بعد فتره شهر شهرين كذا هيك بيرجع بيرمي البس في الشارع. وهذا شيء مش كويس، لانه مثلا لو شفتي مثلا توماس، شوفي كميته كثافه الشعر اللي عنده. صحيح. هذه كثافه عاليه جدا، لو بس زي هذا نرمى بالشارع يعني بصراحه راح يعاني. احنا جو الامارات هون حار جدا ورطوبه عاليه، فللاسف بس زي هذا لو عاش بالشارع انتهى حياته. دكتور، احنا كاشخاص كيف نحمي نفسنا؟ يعني ما نشتري مثلا، خذنا حيوان مثلا من الشارع او مثلا اشترينا حيوان من مكان غير مرخص مثلا. صحيح. ولا الحيوان يكون مطعم. صحيح. فيسبب لنا امراض. صحيح. نتكلم. مضبوط كلامك. طبعا في امراض معينه اللي بيسموها الزونوتيك ديزيزز. الزونوتيك ديزيزز هي عباره عن امراض اللي هي تشترك بين الانسان والحيوان. طبعا هذه الامراض يعني بشكل عام يعني والحمد لله في الامارات قليله جدا. في عندنا عده امراض يعني موجوده في الامارات، من ضمنها اللي هي الفطريات الجلديه. نعم. وهذا من اكثر الاشياء اللي انا بشوفها عندنا هنا في الامارات. السبب فيها انه احيانا مثل ما تفضلتي انه وللاسف اماكن غير مخصصه لان في رقابه هنا عاليه على الحيوانات حتى بالضبط. عمر في رقابه. صحيح بالضبط. بس احيانا في بيكون شخص عنده حيوانات في المنزل اتكاثرت، صار عنده كذا، فبصير مثلا يهديها لشخص اخر. صحيح. او كذا، فبتبدا عندنا المشكله من هاي النقطه. انا عندي تجربه شخصيه مع الفطريات من القطط. اوكي، انت عرفت الان انا شو بتكلم اذا. فهذا وللاسف واحد من الاشياء اللي هي ممكن انها تكون موجوده عندنا وبنشوفها كثير. طبعا هذه الفطريات الجلديه اكثر مرض اللي هو احنا كثير بنشوفه اللي هو بيسموه الرينج ورم. صحيح. ايوه بالضبط. وهو عباره عن في البقعه تكون حمراء، تطلع بقعه على الجلد وهي تنتشر. طبعا هذا الدور بيجي دور الاهل. مجرد ما انه مثلا بيت جديد دخل على البيت، اول شيء يعملوا المفروض انه يجيبوه على اللي هو الفيترينيريان، الطبيب البيطري، بيفحصوا بشكل عام، بيتاكد انه مثلا خلوه من امراض. حتى شخصيه البت ممكن نخبرك عنها من اول ما احنا نشوفه. نعطيكي فكره انه مثلا هل هذا البت مناسب حتى على افراد العائله، انه انتم الان مثلا انتم شو الهدف من الموضوع؟ هل انه مثلا بت يكون بالمنزل او مثلا في احيانا يعني بنشوف في اطفال بيكون عندهم مثلا الاوتيزم او الاشياء هذه. فهذه اشياء بالضبط. فهذه الاشياء كثير مهمه انه يكون عندنا نوع من اللي هو يعني الحيوان المناسب للشخص المناسب. بالضبط. نعم. فعندك مثلا الان في ناس مثلا يكون عندهم ساعات العمل طويله، ما في حدا مثلا في البيت دائما يكون، فانت لما تجيبي مثلا على سبيل المثال كلب، طبعا هذا مش راح يكون سهل. نعم. لانه الكلب بده عنايه، بده وقت، بده حد يطلعه، بده حد يمشيه، بده كذا، فهذا غير متوافر. بينما على الجهه الاخرى لما يكون عندك البس سهل جدا العنايه فيه نوعا ما، زي ما انت شايفه يعتني بنفسه. بالضبط. وحتى طريقه نظافتهم سهله جدا، فهم يعتبروا من افضل واسهل انواع البيتس في العنايه. من طريقه انه مثلا يعني هو مثلا على سبيل المثال نتكلم عن البس بشكل عام واحتياجاته. لأن أكثر الحيوانات الأليفة دكتور، هل هي القطط أو الكلاب اللي تكون في المنازل؟ هنا في المنازل حاليا القطط. والسبب اللي هو عدة أسباب، منها اللي هو الجو. نعم. ثاني شيء اللي هو العناية. طبعا الكلاب بدهم يعني التزام. انت مجرد ما انه عندك كلب هو كانه عباره عن مسؤوليه. صحيح. مسؤوليه كان الطفل موجود بالضبط، كانه طفل في البيت. نرجع حق الجانب الصحي اكثر. يعني القطط في عليهم علامه استفهام بما يخص الوبر او الشعر اللي فيهم انه تضر النساء، وهذه موجوده والكل يتكلم عنها. مدى صحتها؟ هو كلامك صحيح. هو هذا مث، انا ممكن اقول لك صحيح فعلا انه هو عباره عن مث، خرافه مش بالضبط. هو عباره عن خرافه مش حقيقه، ما لها اساس علمي. لا بالعكس، حتى في دراسات حديثه معموله على اللي هو انه الاشخاص اللي يكونوا ربوا
في دراسه انعملت في جامعه جورجيا بطبيب اطفال على اللي هو الاطفال اللي من يوم ما انولدوا لحد ما يصيروا 7 تقريبا سنوات. فكان عندهم دراسه قارنوا مجموعتين بحدود 500 طفل، قارنوا المجموعتين مع بعض، فلو انه الاطفال اللي كان عندهم 2 كاتس بستين في البيت كان عرضتهم او نسبه تعرضهم للالرجيز والحساسيه اقل ب 50%. هاي نسبه عاليه لان تحسنت مناعتهم. فبالعكس اللي هو الناس بيقول لك انه هذا بيسبب امراض وبيسبب مشاكل، وهذا وللاسف يعني مش حقيقه. الدراسات العلميه بتثبت العكس، بتثبت انه القط على الناحيه اللي هي المباشره، خليكي من الناحيه النفسيه. نعم. خلينا نتكلم يعني مباشره عن الناحيه اللي هو على الجهاز المناعي. لو انه فعلا وجود قطين بالبيت بيساعد جدا انه مناعه الطفل هذا تتحسن، هذا واحد. ولو كمان انه الاطفال اللي كان عندهم قطين في البيت كان عندهم نسبه عرضتهم للاسمى اقل بنسبه كبيره من الاطفال اللي ما في عندهم. فطبعا هذا كله له طبعا له علاقه بشو؟ انه الطفل بيتعرض من عمر صغير لالرجنز، فرايتي اوف الرجنز، هيلثي الرجنز، فيقوي الجهاز المناعي بالضبط، بحسن الجهاز المناعي عنده. نعم. لان تدري دكتور على طاري هذا الموضوع من فتره ايضا في نوع من الفحص اللي الواحد ممكن يقوم فيه عند الطبيب ويشوف إذا عنده توكسوبلازما، بالضبط، إذا هل جسمه عنده مناعة ضده ولا لا. صحيح. فقال لي الطبيب وقتها أن الأشخاص اللي ما عندهم حيوانات أليفة أكثر عرضة للحصول أو أن إصابتهم بالتوكسوبلازما، خاصة النساء الحوامل. ممكن يصير في إجهاض، ممكن اوكي. موضوع التوكسوبلازما لان هذا يعني صحيح. حتى انا سئلت اكثر من مره فحبيت ان اسالك يا دكتور اوكي فادي. هذا طبعا السؤال هذا جدا احنا بنساله تقريبا، انا يمكن يوميا بنسال هذا السؤال بشكل عام، اللي هو هل التوكسوبلازما، او انا مثلا انا بنت، او انا عندي بنات، نعم. او انا مثلا انا سيده حامل، او انا مثلا سيده بفكر اني انجب في المستقبل، نعم. هل هذا ممكن يسبب لا سمح الله انه ياثر على المستقبل، يسبب عقم او يسبب لي اجهاض او يسبب لي مشاكل؟ السؤال هذا جيد وكثير بساله. طبعا في طبعا بشكل عام يعني حقيقه للموضوع، وطبعا حوالين الحقيقه هاي في اشياء كثيره نعم. انبنت حواليها، وهي الاشياء هاي مش حقيقيه. مش حقيقيه. اول شيء خلينا نتكلم عن التوكسوبلازما كمرض. طريقه انتقال المرض هذا طبعا هذا مش كل البسس عندها، هذه امراض حتى يعني من الكلاب دكتور؟ لا، التوكسوبلازما هو مخصص فقط عن طريق، يعني مش عن طريق بس القطط، في اشياء اخرى راح اشرحها الان. هو الشكل المباشر لانتقال اللي هو او الاوريجينال هوست تبع هذا المرض هو القطط. في عندك حيوانات ثانيه ممكن تكون حامله للمرض، عندك زي الاغنام ممكن تكون حامله للمرض في اللحم، وهذه اكثر طريقه انتقال لنا احنا كبشر اللي هو عن طريق اكل لحم الغنم الغير مطبوخ. مثلا الناس اللي هي مثلا اللي بياكلوا الكبه النيه او اللي هو الكبده، في اللي هو الكبده النيه، في اللحم اللي يكون غير مطبوخ بالضبط، اللي هو بس مخصص بيكون عندك اللي هو لحم الغنم بالذات. لانه في ناس كثير يعني بقول لك انه اوكي يعني هذا المرض انتقل لي من القط، لانه صعب جدا. طريقه الانتقال اصلا من القط هو عن طريق البراز للفم، براز القط عدم المؤاخذه الى الفم تبع. طبعا هذا تقريبا شبه مستحيل، يعني ما في بس دكتور اذا المنزل فيه اطفال خلينا نقول مثلا ويهتموا بنظافه القط مثلا وما غسلوا ايدهم، لان النظافه الشخصيه عامل اساسي لما نعتني بالحيوانات الاليفه. صح دكتور؟ صحيح. هل ممكن ينتقل بهالطريقه؟ هو طبعا ممكن ينتقل، بس في ميزه الان، خليني بس اشرح لك الان طريقه. طبعا لما في عندنا شيء بيسموها البويضات تبعت اللي هي لهذا المرض. البويضات هاي تنتقل من البراز تبعت الفم تبع الانسان، بس البويضات هاي لازم تكون خارج جسم القط اللي هو لمده اقل شيء 24 ساعه عشان يصير عندها هاتشنج او تفقيس بحيث انها تكون انفكتيف. فلو لا سمح الله بالخطا مثلا هذا البراز يعني وصل لفم الانسان او فم طفل في اقل من 24 ساعه، مستحيل. فعشان هيك اللي هو النقطة اللي تكلمنا عنها برضو النظافة الشخصية بالبيت. نعم. فإذا الإنسان بشكل عام إذا كان إحنا في البيت عندنا نظافة بشكل مستمر بإمكاننا إنه إحنا إيش طبعا يعني لأنه ما في أحد في البيت وبيخلي إنه البراز أكثر من 24 ساعة، هاي مستحيلة.
معظم الناس خلال يعني او اكثر من 99% من الناس خلال 24 ساعه لازم يكون البراز تبع اللي هو القط بيكون ايش شالوه من البيت. فهذه نقطه مهمه ايضا دكتور، ان حتى ننبه المشاهدين ان المنزل يكون فيه اطفال خصوصيته تكون أكثر من منزل مثلا في بالغين، لأن الأطفال في صعوبة فهم أن كيف يعتنون بهذا الحيوان الأليف. صحيح. النظافة الشخصية أيضا. صحيح. نتكلم عن هل الأشخاص اللي عندهم أطفال يحبذ أن يكون عندهم حيوانات أليفة؟ ما في، بالعكس، يعني مثلا زي ما أنا حكيت لك هلا، اللي هو أنه فعلا الدراسات بيّنت أنه في فائدة أكبر على المناعة تبعت الأطفال اللي عندهم بيتس، استفادوا جدا ومناعتهم كانت أقوى وكانت أحسن مقارنة مع الأطفال، وكانت عندهم نسبة عرضتهم للأسمة أقل بكتير من الأطفال اللي ما كان عندهم البيتس. طبعا الحيوانات الأليفة يعني هي يعني بتعرض الجسم ل طبعا بكتيريا، بتعرض الجسم لأشياء موجودة داخل البيت. هاي احنا الآن الأطفال ما في بيطلعوا برا كتير، طبعا كلهم موجودين داخل البيت، فهذه طبعا بسبب لنا والأسف إنه المناعة ما في تتعرض لأشياء كثيرة، فبتكون المناعة عندنا نايف أو ضعيفة، ما في عندها القدرة إنها تحارب. فأنت الآن لما يكون عندك مثلا قط بالبيت، أو يكون مثلا عندك أي نوع من أنواع البيتس، هامستر، كان عندك كينو جيني بيج، أو في أنواع كثيرة من الحيوانات اللي هي الأليفة اللي ممكن الواحد يكون عنده في البيت طريقة اللي أنا فيها. طبعا السؤال الجيد اللي هي سألتني إياه، الأطفال ما في عندهم القدرة إنهم يفهموا شو معنى البيت. هذا الضروري من دور الأهل والأب والأم في رقابة عليهم. بالضبط، لازم يكون في رقابة. أول شيء لأنه الحيوان ما بيفهموا شو معنى حيوان، لأنه هذا حيوان معاهم أيضا. بالضبط. وممكن، وهذه المشكلة من الأشياء الثانية، إنه بتلاقي مثلا توماس إحنا حبوب معنا، طب بتلاقيه خايف من الطفل. ليش؟ لأنه الطفل بيمسكه بيرميه على الأرض. فهاي طبعا من الأشياء اللي هو بتأثر عليه. فممكن طبعا يكون رد فعل توماس يخربش الطفل. طبعا مش انه راح يأذيه، بس انه ردة فعل بالضبط. فعشان هيك لازم الاهل يعلموا. طب هذا جزء من تربيه الطفل، لانه تربيه الطفل على المسؤوليه من العمر الصغير، تربيه الطفل كيف يتعامل وكيف حدود التعامل. فهذه من الاشياء الضروريه جدا من وجود حيوان عندنا اللي هو في البيت، اللي هو تربيه الطفل، تنشئته على التنشئه الصح. في حتى في دراسات بتبين انه الاطفال اللي متربوا مع بيتس كانت شخصيتهم اقوى واحسن. وحتى الاطفال اللي يكون في عندهم اصلا بيستخدموها كطريقه علاجيه. الاطفال اللي كان عندهم مشاكل يعني مثلا في الاختلاط مع الاطفال التانيين، او ما في عندهم، او شخصيتهم نوعا ما منزويه، فبيكون عندهم لما يكون عندهم بيت بتكون الشخصيه احسن وبتظهر شخصيتهم بشكل افضل، صار منطلق اكثر. بالضبط. فبتلاقي ليش؟ لانه في صار عنده زي كومبانيون او شخص ما بيحكم عليه في اي شيء. احنا مثلا الاطفال اذا كان مثلا طفل شخصيته ضعيفه بتلاقي انه في تشالنجز معه، بينما لما يكون عنده بيت بحس انه هي هاز ا فريند وعنده كومبانيون، فبكون عنده الثقه، فيصير في تعلق في هذا الحيوان. حتى في دراسه لما درسوا في كان مجموعه من الاطفال، حكوا لهم انه اقرا مثلا لدراسه برا طبعا، اقرا مثلا للبيت تبعك او اقرا مثلا لشخص اخر. فلما وطبعا كان عندهم مقياس للستريس، فوجدوا انه الاطفال لما كانوا بيقراوا لاشخاص معينين كان مستوى الستريس عالي جدا. مجرد ما قراوا لبيت مستوى الستريس نزل بشكل كبير، لانه مستوى الكونفيدنس عندهم التراست. ليش؟ لانه في كان عندك اللي هو النون جادجمنت، ما بيحكم عليه، ما بيحكم عليه بالضبط. أكيد. فكان عنده اللي هو مستوى اللي هو انه هذا هي راح انه يتقبلني. هذا حتى دكتور ممكن نتكلم في البيت ثيرابي، يعني العلاج بالضبط باستخدام الحيوانات الاليفه، يمكن قد يكون ايضا موضوع متشعب وكبير جدا جدا، ممكن نتكلم فيه ايضا في المستقبل. ولكن انا في هذه الفقره دكتور حابه اعرف، يعني نحط شويه حقائق على الطاوله. ان الحيوان الاليف حبوب ومن الجيد انه يكون موجود عندنا في البيت، ولكنه ينقل انواع معينه من الامراض. لازم نقوله حق المشاهد، ولازم يكون في عنايه. اذا تكلمنا دكتور كيف يعني لما شخص يبغى يجيب حيوان اليف ويوديه عند البيطري، شو هي التطعيم اللي لازم ياخذها هذا الحيوان؟ كيفيه العنايه مثل ما ذكرت، مثلا البراز كيف يتخلص منه في طريقه ايضا معينه، ما نمسك مضبوط البراز مثلا في طرق نستخدمها، خاصه اذا كان مع كلب او كان مع مثلا ارنب مضبوط مثل ما شفنا ما شاء الله عليه بني. فنتكلم عن هذه الامور ايضا دكتور. اوكي، طبعا خلينا نتكلم احنا على مثلا على سبيل المثال على توماس في البيت. شو احتياجاته؟ توماس القط. توماس القط طبعا. طبعا توماس القط احتياجاته بسيطه جدا. يعني عندك اللي هو يكون الماء متوفر 24 ساعه، الاكل من النوعيات اللي هي مخصصه للقطط، اوكي، اللي هو زي اكل القطط الموجود. وفي نفس الوقت برضه بيكون في عندك اللي هو
الليتا تري. الليتا تري او اللي هو الصينيه اللي يكون فيها الرمل حق بالضبط، صينيه الرمل. ايوه، صينيه الرمل هذه طبعا لازم تكون طبعا المسؤول منها يكون شخص ادلت. ما بنخلي الاطفال طبعا اللي هم اقل من 7 يكونوا مسؤولين عنها، لانه ما بيكون عندهم الوعي في طريقه التنظيف. بس طبعا هاي من الاشياء الضروريه انه الاطفال يتربوا عليها المسؤوليه، فبيكون عندهم من ضمن الروتين تحت السوبرفيجن تبع الاهل انه اليوم مثلا انت عندك اللي هو ايش؟ تنظيف اللي هو الليتا تري، انت تنظيف اللي هو صحن الرمل. لانه هذا بتعلمه المسؤوليه، بتعامله انه اوكي انت عندك الان احنا جبنا لك مثلا توماس عشانك طلبته، انت مسؤول عنه، انت لازم تكون متحمل. فهذا بيزرع عندهم حس اللي هو البيرنتنج، المسؤوليه والابويه، لانه بيصير عنده انه حتى في المستقبل لما يكون بالذات في الاولاد، البنات ما شاء الله عليهم من عمر صغير هم بيلعبوا في الدولز والاطفال من الطفوله، لكن الاولاد ما في عندهم هالشيء هذا، فممكن احنا نزرع فيهم هذا بشكل ايجابي وبدون ما نحكم عليهم باشياء يعني سلبيه. وتدري دكتور بعد في نقطه الحين وانت قاعد تتكلم، في عندنا مشكله نقص الوعي في تغذية هذا الحيوان الأليف. صحيح. أي شيء احنا ناكله نعطي الحيوان، مع أنه هو عنده أكل، عنده عمر معين له أكله الخاص، عنده هو قط ولا كلب عنده أكله الخاص. صحيح. هذه مشكلة أنا أشوفها بعد. هذه من أكثر الأشياء اللي هذه اللي هو إنه معظم الناس بيكونوا مثلا مشتخي أو الأشخاص بيكون اشترى مثلا كلب أو قط، إنه شاف مثلا جاره أو شاف زميله أو كذا، فبس ما في عندهم الوعي كيف التغذية، فبيتخيل انه مثلا افتح لك علبه تونه حط له اياه، وهذا وللاسف كثير بيجينا بيصير عندهم اسهالات وبيمرضوا جدا، ولدرجه حتى انه بسبب اللي هو الاسهالات والضعف والترجيع ممكن تسبب لا سمح الله بالضبط ممكن تسبب الوفاه لهذا اللي هو الحيوان. نعم. طبعا من الاشياء الضروريه في هذا العمر الواحد ينتبه على احتياجات الحيوان، فطبعا لما ترجع للطبيب البيطري راح يعني طبعا راح يختار لك الاكل المناسب، حط نظام خاص بالضبط، اكل مناسب للحيوان، طريقه الاستخدام، طريقه الكذا. ومن الاشياء الخاطئه اللي معظم الناس بيجيبوها اللي هو يعطي البس او القط يعطيه حليب. نعم. هذه مشكله كبيره كثير بشوفها. في ارتباط بين القطه والحليب، يعني دائما حتى هذا للاسف الكرتون. نعم. توم وجيري هو السبب الاساسي لهي المشكله، وفعليا هي معظم ارتباطات الناس لما ياكلك طب احنا بنعرف طول عمرنا خاصه اذا كانت صغيره كتن صغيره دائما الناس يعطونها حليب، وللاسف هذا برضه خطا شائع جدا. نعم. لانه القطط بشكل عام عندها لاكتوز انتولرنس، في عندها عدم تحمل لللاكتوز موجود في الحليب، فعشان هيك في عندنا حليب تبع اللي هو تبع البسس او القطط هذا بيكون خالي من اللاكتوز. اوكي، فعشان هيك او المهم يعني في اشياء كثيره ممكن نناقشها انه نبعد، ما في حاجه اصلا للحليب بصراحه بالنسبه، مجرد ما اعطيناهم الاكل اللي هو سواء البسكوت او السوفت فود هذا بيعطيهم طبعا كل الاحتياجات اللي هم محتاجينها. وطبعا اللي زي ما انت تفضلتي اللي هو انه اكل البيت هذا ابعد عنه جدا. الاسهالات، الترجيع، الكذا، وبتلاقي مثلا البس صار ينط على الطاوله، يصير ياكل من الاكل، فاحنا هذه الاشياء ما بدنا اياها، فعشان هيك ضروري جدا نعلمه انه هذا الاكل تبعك واحنا هذا الاكل تبعنا. يعني نقدر نقول دكتور باتباع هذه التعليمات اللي تي من الطبيب البيطري نقدر نضمن سلامتنا وسلامه هذا الحيوان الاليف. بالضبط. يعني بالضبط. الامراض اللي نسمع عنها، الامور اللي تصير قد تحدث بسبب اهمال. صحيح. او نقص وعي بالشيء الغلط اللي صار، ممكن تتسبب لنا صحيح. في هذه الامراض اللي ان شاء الله يبعدها عنا. آمين يا رب. وعن آمين. الجميع. آمين. شكرا آمين. جزيلا دكتور. حياك الله. شكرا. طبعا في بعض الأحيان وبفعل شدة حبه لحيوانه الأليف يفكر المربي في مستقبل هذا الكائن اللي منحه الفرحة لسنوات، وماذا يمكن أن يحل به عندما يفارق هو الحياة. ولهذا السبب بات من الرائج هذه الأيام أن تكتب الوصايا وأن ترث الكلاب والقطط ثروات تقدر بمليارات الدولارات، إلى حد أن صار من العادي الحديث عن قائمة أغنى الحيوانات في العالم، واللي بنختار منها اسمين فقط بسبب ضيق الوقت، ولا هي اللستة وايد طويلة. الاسم الأول هو الكلب غانثر الرابع الذي يتصدر القائمة، وذلك بعد أن قدرت ثروته الشخصية والتي تتضارب المصادر حول قيمتها الحقيقية بأكثر من 200 مليون دولار أمريكي.